السلام عليكم على أجمل وأغلى أخوات في الدنيا، يا رب تكونوا بخير وصحة وسلامة وسعادة وراحة بال، اللهم آمين. إن شاء الله النهاردة فيديو حلو قوي للمدارس. هنعمل كب كيك بطريقة سهلة وبسيطة، من غير شوكولاتة، من غير إضافات كتير، اقتصادية حلوة جدا. سمي الله كده ونصلي على الحبيب المصطفى ونشوف الوصفة بتاعتنا الجميلة دي نعملها ازاي. كل حاجة هنقولها مع بعض في قلب الفيديو، هشة ولذيذة وطرية، ولو قعدت معاكي كام يوم بتفضل حلوة زي ما هي. تقدري تحتفظي بيها في التلاجة، مش هيجرى لها اي حاجة. في الفريزر لو عاملة كمية كبيرة، وان شاء الله الوصفة تعجبكم. حط اللايك بتاعنا ونتابع الفيديو للاخير. اول حاجة هنجيب الشفشق الخلاط بتاعنا الراعي الرسمي للكيكات، اسهل كيك. كوباية من السكر، الكوباية دي انا معايرة بيها كل المكونات. بيضة بدرجة حرارة الغرفة، يعني كمية الكب كيك دي كلها معمولة ببيضة واحدة. علبة من الزبادي وتقريبا 125 جرام. يبقى نص كوباية من الزبادي، معلقتين، كيسين اتنين من الفانيليا. معايا بقى ليمونة كاملة بقشرها، مقطعاها 4 تربع كده. مش عصير ليمون بس، انت اللي مش بتحبي قشر الليمون او بشر الليمون تقدري تحطي العصير بتاع الليمون بس. شغلت الخلاط لغاية ما المكونات بتاعتي دي كلها تختلط مع بعضها. بعد كده لما السكر يدوب خالص، هنزل بنص كوباية من الزيت سرسوب رفيع كده. ان شاء الله اكتب لك المكونات بتاعتنا كلها في صندوق الوصف بالكوباية وبالجرام. معايا كوبايتين اتنين من الدقيق، حطيت عليهم باكو من البيكنج باودر، ربع معلقة صغيرة من الملح، ربع معلقة صغيرة من البيكنج صودا او الكربونات اللي احنا بنحطها على الطعمية دي. بعد ما قلبتهم كلهم مع بعض وانخل الدقيق بتاعي مرة واتنين وتلاتة، هنزل بالسوائل اللي كانت في الخلاط اللي احنا ضربينها مع بعض وسبناها لما السكر داب خالص ولونها فتح. هنزل عليها بقى كده وابتدي اقلب زي ما حضراتكم شايفين. معايا في الجنب يا كوباية حليب مغلي يا كوباية مية مغلية، اهم حاجة تكون درجة حرارتها عالية مغلية. وانزل بقى شوية بشوية كده، وهقولك دلوقتي خدت معايا مية قد ايه. وببتدي في اتجاه واحد واقلب كله مع بعضه كده. كل ما اقلب تحس ان الخليط بتاعك مكتل ومكلكع، بتحطي شوية مية بشوية مية صغيرين لغاية ما الخليط بتاعي يبقى انسيابي وحلو جدا. ما اروحش اقوم جايبة الكوباية مرة واحدة وحطها على الخليط بتاع الكيكة بتاعتي. تمام كده، تمام. خدنا كوباية من المية المغلية. ممكن عايزة تزودي القيمة الغذائية هتحطي كوباية من الحليب المغلي. وبجيب الاسباتيولا بتاعتي او المعلقه بتاعتي، وببتدي ان انا اشوف لو اي دقيق في الارضيه. جبت بقى دورق كده او ازازه او كيس من اكياس الحلواني، وهبتدي ان انا افضي الخليط بتاعي اللي احنا شايفينه ده. سبت معلقتين اتنين كده اهو، يعني نص كوبايه من الخليط. حطيت عليها معلقه من الكاكاو صغيره، حطيت عليها رشه كربوناتو او بيكربونات الصوديوم. حطيت عليها نقطة مية صغيرة مغلية كده. لقيت اللون بتاعي مش غامق معايا كده وفاتح لسه، حطيت معلقة صغيرة كمان. يبقى معلقتين صغيرين من الكاكاو غير محلى، حطيت عليهم معلقة من المية المغلية، حطيت رشة من الكربوناتو، وأقلبهم كويس جدا مع بعض. بعد كده هاخدهم واحطهم في كيس صغير من اكياس التلاجة، او اكياس من الاكياس بتاعة الحلواني اللي احنا بنزين بيها الكيك والتورت. جبت القوالب بتاعتي وحطيت فيها الورق كان عندي يعني بقاله فترة برضو. حطيت بقى كده القوالب وابتدي انزل بقى كده. واحسن حاجة ان انت تحطيها علشان كله يطلع قد بعضه المعالق المعيارية، ان انت تعايري بالمعلقة او بمعلقة الايس كريم وتحطي. بس انا بقيت احط بالويم كده اهو على قد ما اقدر. بس ما شاء الله يعني على حد ما طلعت كلها قد بعضها. صبيت كل الخليط كله على بعضه زي ما حضرتك شايفة كده، عمل لي كمية كبيرة قوي يا جماعة. عمل لي 2 كب كيك من نفس الحجم ده، 12 قطعة. يعني 12 و12 ونص واحدة تانية كب كيك. يبقى 12 و12 24 و6 30 قطعة من الكب كيك او الكيكة، من غير شوكولاتة ومن غير اي حاجة. وفي نفس الوقت يعني ببيضة واحدة، بيضة واحدة عملت لي الخليط ده كله. بعد ما صبيت كله، تخلي بالك ما توقعيش اي حاجة على الحروف عشان ما تحرقش معاكي. جبت بقى كده عملت خطوط وعملت نقط. بصي الاشكال بقى اللي انت بتحبيها، خطوط كده زي ما حضرتك شايفة.
طيب دي هتستوي ازاي؟ نجلاء هتستوي هتطلع زي الفل. وابتدي اعمل خطوط زي ما حضرتك شايفه كده، بس ما تفتحيش فتحه كبيره في قلب الكيس، فتحه صغيره بحيث ان هي تطلع معاكي الخليط زي ما حضرتك شايفه كده. انا مش عايزه اسرح الفيديو في التزيين قوي علشان تاخدي بالك من الشغل اللي احنا عملناه. بصي بقى كده دايره، وبقوم جايه لفاها حواليها كده، بمسك من النص كده دايره مقفوله واطلع على واسع، دايره مقفوله واطلع على واسع. جبت الخله بتاع السنان وابتدي ان انا اعمل دواير كده زي قلوب مفتوحه على بعضها. بص مفيش اسهل من كده، حاجات سهله جدا وبسيطه وتزيين بسيط، ومن غير شوكولاته، من غير زبده، من غير اضافات كتير. شايفه بقى كده عملنا ديت، ونروح نعمل التانية. انا بوريك اهوت ان انا عملت كذا واحده ونفس التزيين، شغل لذيذ جدا وحلو جدا. شغل بقى الفرن بتاعي على درجه حراره 180، واحط الحاجات دي في صاج تاني، ما دخلهاش كده لا، في صاج تاني، اتنين مع بعض، واحده استوت لوحدها. بحطهم في قلب الصاج وبعد كده ادخلهم الفرن على درجه حراره 180. هياخدوا معايا قد ايه نجلاء؟ ياخدوا معاكي بتاع ربع ساعه. تمام. في مروحة شغلتيها؟ مفيش مروحة، خلاص خلاص استووا بسم الله ما شاء الله. البنية ديت دي اللي كانوا شوية اللي كانوا فاضلين في الكيس، فانا حطيتهم استوت بسم الله ما شاء الله، حلوة جدا. طلعيها بقى، عايزة تسيبيها تبقى طرية هتغطيها شوية وتسيبيها، عايزة تحطي عليها كريمة تحشيها شوكولاتة، والله براحتك انتي بقى. بس شايفة ما شاء الله حلوة جدا، والليمون مديها ريحة وطعم حلوين قوي يا جماعة. هنبتدي ان احنا بقى نطلعها، سبتها هدت خالص في الصاجات بتاعتها، ما شلتهاش على طول، سبتها هدت شوية بتاع ربع ساعة تلت ساعة كده، ونبتدي ان احنا نلمها بقى. هتلميها في علبة بقى كده، والولاد ياخدوا منها في اللانش بوكس الصبح، او جنب فطار كوباية شاي بحليب، هتبقى موفرة وحلوة جدا معاكي. جالك ضيوف على غفلة، عايزة مثلا تعملي بوكسة زي دي كده وتهدي بيها حد، او تروح مثلا تزوري بيها حد، هتوفر عليك من كوبايتين دقيق، كوباية الا ربع من السكر، نص كوباية من الزيت، بيضة واحدة. عملنا الحاجات الحلوة قوي دي من اقل مكونات يا جماعة، حلوة جدا. حتى لما تفتحيها وتشوفيها هتبصي تلاقيها لونها جميل كده. دي بقى اللي احنا عملناها بالكيس اللي انا قلت على اللي لحضرتك، شوية الاخارة اللي كانوا في الكيس حطيناها طلعوا دول، وحطيت عليهم شوية شوكليت شيبس. ممكن تعملي لها كده بسكينة كده من النص حرف صغير، وتقومي جايه حشيها نوتيلا او شوكولاتة او جناش شوكولاتة، ايا كان حاجة انت بتحبيه. او ممكن تحشيها مربى، يعني ممكن كمان نعمل لها حشوة توبنج وهي لسه نية. يعني وهي لسه نية ممكن نحط في النص كده، نحط الخليط على مرتين ونحط في النص معلقة مربى، ونكمل عليها بقية الخليط بتاع الكيك. ان شاء الله الوصفة النهاردة تكون عجبتكم، وكن ضيفة خفيفة عليكم، بألف هنا وشفا على قلوبكم. دمتم بخير وعلى خير، بحفظ الله وأمانه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.